دونك بالنسبه لهاد الفقره غادي نشوفوا لا كونتينيتي ا دروات اي لا كونتينيتي ا غوش. دونك الخاصيه واضحه وباينه، دونك اللي فهم دوك لي شيما اللي كنت درت في الاول راه غادي يجي واضح هادشي مزيان. دونك اف اي كونتيني ا دروات اون اكس 0 هذه ايكيفالونت فاش كنحسب لا ليميت ا دروات يعني في اكس 0 بلس وكنلقاها كتساوي اف دو اكس 0. دونك فاش نحسب لا ليميت دو اف دو اكس 0 وكتساوي اف اكس 0 وغنلقى فاش نحسب لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ اكس 0 بلس وغنلقى اف دو اكس 0 راه غادي نقول بان اف اي كونتيني ا دروات اون اكس 0. والعكس فاش تكون لا فونكسيون اي كونتيني ا دروات اون اكس 0 راه غادي نلقى لا ليميت بانها لا ليميت ا دروات ايت ايغالا اف دو اكس 0. دو ميم بالنسبه لا كونتينيتي ا غوش f est continu à gauche en x0 هذه équivalente la limite de f de x quand x tend vers x0 moins est égal à f de x0. هنا هاد الرموز ديال اكبر واصغر هادو راه كنديروهم. دونك حنا كنعوضوهم باش مابقاوش نديرو هاد الرمز ديما لتحت، كنعوضو هذا بلس فاش كتكون هنا اكبر كنديرو بلس اولا كنديرو هنا ولا كنديرو هنا موان وكنقصدو بها بان لا كونتينيتي ا دروات وهذه كنقصدو بها لا كونتينيتي ا غوش. دونك فاش كتكون اف اي كونتيني اون اكس 0 راه ايكيفالونت ان اف كونتيني ا دروات اي كونتيني ا غوش. دونك نحاولوا نشوفوا هادشي في دوك لي شيما اللي كنت شفت قبيله. دونك هادو هما التمثيلين اللي كنا شفنا قبيله. دونك كونسيرنون هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك وهاد لا فونكسيون قلنا راها كونتيني. يلا نشوفوا ا غوش قلنا قد ما قربت اكس من جوج قد ما اف لي اكس كتقرب من 3 من جهه اليسار، ونفس الشيء قد ما قربت اكس من جوج من جهه اليمين اف لي اكس كتقرب من 3 من هاد 3. دونك هاهما هاد الاسهم هاد الخطوط المتقطعه اللي درت هنا مزيان. دونك هنا كنقولوا لا فونكسيون الي كونتيني. هادي من الجهه ديال اليمين قد ما قربات اكس لجهه واحد فين كتقرب اف لي اكس كتقرب ل 1.5 ياك، يعني هذا اكسبريسيون وحنا قلنا بان اف دو 1 est égal à 3 دونك هاد لا فونكسيون ني با كونتيني ا غوش علاش؟ لان لا ليميت كون اكس تون فيغ 1 ديفيرون دو اف دو 1 f de 1 est égal à 3 وحنا حقينا لا ليميت لقينا فيها 1.5. دونك كاينه لا ليميت دو f de x quand x tend vers 1 à gauche est égal à 1,5 différent à f de 2. f de 2 هي 3. دونك هاد لا فونكسيون ني با كونتيني à gauche ولكن ادغوات نشوفوا ادغوات قد ما قربنا من واحد قد ما قربنا من واحد كنا هنا جاتنا القيمه هنا جاتنا القيمه هنا. دونك قد ما قربنا من واحد قد ما كنقربوا الاف دو 1. وشنو هي اف دو 1 هي 3. دونك هنا لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ 1 بلس يعني من جهه اليمين راه كتساوي ليا 3 وهاد 3 هي اف دو 1. دونك لقيت لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ 1 راها كتساوي ليا f de 1. Donc la fonction est continue à droite. Donc la fonction n'est pas continue à gauche de 1 ou la fonction continue à droite de 1. Donc on a نقول la fonction continue en 1. اللي عندي الحق نقولها هو انني غنقول la fonction continue à droite et la fonction à droite de 1 et la fonction n'est pas continue à gauche de 1. وإلا بغيت نهضر على 1 غنقول لا فونكسيون ني با كونتيني او 1. خصها تكون كونتيني فيهم بجوج باش تكون كونتيني في 1. صافي نتمنى ان هادشي يكون واضح. نشوفوا بعض الامثله. دونك نشوفوا هاد ليكزامبل. دونك عندي اون فونكسيون ديفيني بار باسي f de x est égal à x au carré moins 3x plus 1 ou f de x est égal à 3x au carré plus 1. دونك هذه كنسميوها اون فونكسيون ديفيني بار بارتي. هي راه فونكسيون وحده ولكن كتختلف من انترفال لانترفال. دونك في الانترفال كون x سوبيريور à 0 دونك في الانترفال بوزيتيف يعني r بلس كتكون f de x كتساوي لنا هذا البولينوم x au carré moins 3x plus 1. وفاش كتكون x strictement inférieur à 0 يعني r moins étoile donc f de x كتساوي لنا 3x au carré plus 1. دونك هنا قال لك étudier la continuité de f à gauche et à droite de 1. دونك هنا فاش نبغي étudier la continuité راه باينه قال لك à gauche et à droite. دونك الاولانيه بعدا قبل كلشي اش غادي ندير غنحسب f de 0. خصني نحسبها ما عطيناهاش ليا f de 0 واش غنحسبها في هذه الفونكسيون ولا في هذه. كنقلب الزيرو فين كاين واش كاين في هذا الانترفال ولا في هذا الانترفال. هذا الانترفال شنو هو؟ هذا الانترفال راه هو 0 داخله حتى لبلس لانفيني وهذا الانترفال شنو هو من موال لانفيني حتى لزيرو وزيرو خارجه. دونك فين كاين الزيرو كاين في هذا الانترفال. دونك فاش نبغي نحسب انا ليماج ديال يعني اف دو زيرو غنحسبها هنا في المجال فين كاينه زيرو. دونك اول حاجه غنحسب اف دو زيرو تعطيني 0 موان 0 بلس 1 اللي هي 1. هذا غنخليه ابار وغنمشي غندير ليتود ا غوش اي ليتود ا droite. دونك ليتود ا غوش دونك
la continuité à gauche. Pardon. La continuité à gauche. Donc la continuité à gauche, je vais vous la limite de f de x quand x tend vers 0. À gauche, 0 moins. 0 moins, la limite à gauche, donc انا كنهضر على اليسار ديال 0. اليسار ديال 0 فين معرفه الداله واللي من 0 فين معرفه الداله. دونك كنخدم بهذه الداله la fonction polynôme 3x au carré plus 1 quand x tend vers 0 moins. دونك فاش غادي نجي ندير التعويض شنو غادي يبان ليا هنا 0 وهنا 1. دونك عطاتني 1 وهاد ال 1 هي f de 0. مزيان. دونك لقيت f de 0 اش يمكن ليا نقول؟ غنقول بان f est donc حسبت لا ليميت ولقيتها كتساوي لي f de 0. donc f est continu à gauche de 0. ورد البال راني قلت f est continu à gauche de 0 ما قلتش f est continu en 0. donc نمشي نشوف la continuité كنحاول نكتب شي بزربه لانه هادشي بسيط. la continuité à droite de 0 à gauche de 0 à droite de 0. نفس الشيء كنمشي كنكالكولي. دونك غير تسمع étudier لا كونتينيتي في نقطه سواء على اليمين سواء على اليسار كتمشي تحسب لا ليميت. دونك قلنا ادغوات غندير 0 بلس ديال اف لو اكس. رد البال اش من اف غنستعمل؟ واش التحتانيه ولا الفوقانيه؟ غنشوف انا فين معرفه الداله على اليمين 0 ها 0. دونك معرفه من 0 للفوق. هذا هو اليمين ديال 0. اما اليسار 0 راه ما كاين والو. هذا هو اليمين ديال 0. دونك غناخذ لا فونكسيون الفوقانيه اللي هي لا ليميت ديال x au carré moins 3x plus 1 quand x tend vers 0 plus. دونك هذه ملي غندير التعويض المباشر 0 0 1 غتعطيني f de 0. اش كنلاحظ؟ كنلاحظ بان لا ليميت كتساوي لي f de 0 اللي هو 1. حتى هنا لا فونكسيون f est continue à droite de 0. مزيان. دونك لقينا f est continu à droite de 0 و f est continu à gauche de 0 والخاصيه اش كتقول لنا؟ الا كانت لا فونكسيون continue à droite et continue à gauche donc f est continue au point 0. Vous savez en x0 est égal à 0. دونك هاد لا فونكسيون elle est continue en 0. دونك نتمنى يكون هاد ليكزامبل واضح. نشوفوا اكزامبل واحد اخر. دونك بالنسبه للمثال الثاني عندي une fonction f de x est égal à x au carré moins 2x moins 3 sur la valeur absolue de x moins 3 quand x différent à 3. وعندي f de 3 est égal à moins 4. عطاونا f de 3 حسبوها هما. شوف كي داروا لها المهم حسبوها. La question est étudier la continuité de f en 3. Donc فاش كنبغي étudier la continuité de f en 3 شنو خصني ندير؟ خصني نحسب la limite de f de x quand x tend vers 3 على بركة الله. donc غنحسب la limite. donc la limite de f de x quand x tend vers 3. اش غتعطيني؟ غتعطيني la limite x au carré moins 2x moins 3 sur la valeur absolue de x moins 3. مزيان. quand x tend vers 3. انا هنا فاش غندير التعويض المباشر دونك غندير واحد التعويض. دونك 0 0 دونك هنا تعطينا 3 au carré هي 9 moins 3 fois 2 هي 6 moins 3. 9 moins 3 ça fait 6. 6 moins 6 هي 0 sur 3 moins 3 3 moins 3 هي la valeur absolue de 0 اللي هي 0. دونك هذه forme indéterminée. دونك خصنا نتصرفوا. التصرف اللي غادي نديرو هنا هو اننا خصنا نفاكتوريزيو. دونك هنا غنحاول نوريكم واحد لا تكنيك ديال الفاكتوريزاسيون. دونك كلشي يمكن كيضبطها ما عرفتش. المهم هي ولات تكنيك ولات مشهوره. دونك هنا كنشد هاد البولينوم الفوقانيه وكنفاكتوريزيها. دونك x au carré moins 2x moins 3 باش غنفاكتوريزيها x موان هادشي اللي عندي هنا x موان 3. مزيان. دونك هنا يخرج لي واحد العامل واحد اخر
كنشوف شنو عندي هنا. عندي هنا اكس او كاري ما قدامها هو داكشي اللي كاين هنا. كون كانت عندي هنا 2 اكس نكتب هنا 2 اكس، كون كانت عندي هنا 3 اكس او كاري نكتب هنا غير الدوغري غنبدلها. كانت هنا اكس او كاري نكتب هنا اكس، كانت هنا اكس او كاري. هاد الطريقه كتصلح لي بالنسبه لي بولينوم دو دوزيام دوغري صافي، لي بولينوم دو دوزيام دوغري. دونك اللي فيها اكس او كاري موان كدا اكس بلس دونك ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. مزيان. دونك هنا شنو عندي؟ عندي العامل واحد غادي نجيو نكتب نيت بحال هكا، نكتب اكس ما نديرش اس 2 غندير اس واحد. مزيان. غادي خصني العامل الثاني كنهز هذا باشارته مقسوم على هذا باشارته قسمه صافي. اولا ندير لا ميثود دورنر. لا ميثود دورنر راني شارحها في الفيديو السابع، الفيديو السابع راني شرحت فيه هذا الميثود دورنر. دونك موان 3 سور موان 3 صافي 1 وغتخرج ليا هاد ليكسبرسيون اللي فيه يعني x au carré moins 2x moins 3 هي x moins 3 فاكتور دو x plus 1. مزيان. عندي لا فالور ابسولو دو x. هنا نبدا شحال واحد كيسمع لا فالور ابسولو تيبدا يدخل على لا فالور ابسولو. الخاصيات ديالها راه بساط وغنحاولوا ندير واحد الغابيل على لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو راه ماشي شي حاجه اللي راها صعيبه، غير ركز مزيان معايا وان شاء الله ما يكون غير خير. دونك لا فالور ابسولو دو x، حنا لا فالور ابسولو كنعرفوها بان واحد القيمه موجبه توجور الي بوزيتيف، ولكن ملي كنحيدو هاد العويدات تقدر تساوي لنا اكس، تقدر تساوي لنا موان اكس. علاش تساوي موان اكس؟ دابا شحال واحد كيشوف هاد موان اكس يقول لك ولا نتوما كتقولوا لنا قيمه موجبه وكديروا موان اكس. الا كنت انا كنعرف بان هاد الاكس عدد موجب، راه لا فالور ابسولو ديال عدد موجب هي عدد موجب هي نفسه. مزيان. وإلا عرفت ان داكشي اللي لداخل هو عدد سالب، راه كندير واحد كنحيد العويدات وكنعوضها بناقص. نشوفوا مثال. عندي لا فالور ابسولو ديال 4. لا فالور ابسولو ديال 4 قلنا 4 كنعرفوا عدد موجب، دونك غادي نجيو نكتب 4. ولكن لا فالور ابسولو ديال موان 4 شنو هو؟ ما غاديش نحط الموان 4، حنا كنعرفوا ديما بوزيتيف، دونك غندير واحد ناقص وغندير ناقص 4. وهاد ناقص 4 هي 4 صافي. دونك عقلوا على هذه مزيان. دونك لا فالور ابسولو تقدر تاخذ جوج القيم، خصنا نكونوا عارفين داكشي اللي داخل دوك العويدات. داخل هاد لا فالور ابسولو خصنا نعرفوا القيمه ديالو واش بوزيتيف واش نيجاتيف. كانت اكس بوزيتيف دونك راه لا فالور ابسولو دو اكس تيغال اكس، وكانت اكس نيجاتيف راه لا فالور ابسولو دو اكس تيغال موان اكس. مزيان. دونك هادشي اللي غادي نديرو بالنسبه ليكسبرسيون اللي كاين عندنا. دونك عندنا حنا واحد اكسبرسيون اونتر هاد جوج شريطات هادو. دونك هاد x moins 3 خصني نيتودي ليها لو سيني ديالها صافي. دونك خصنا نعرفوها واش راها بوزيتيف ولا نيجاتيف وقتاش كتكون بوزيتيف وقتاش كتكون نيجاتيف صافي. لاني ما شرحت لكمش علاش نيتوديو لي سيني. دونك حنا راه خرجت لنا لا ليميت، دونك خلي هاد ليكسبرسيون خرجت لنا لا ليميت كون x ايكال 3 ديال اف دو x راه خرجت لنا كتساوي. دونك نعوضوا هاد ليكسبرسيون جديد باش داكشي اللي فاكتوريزينا به اللي هو x moins 3 x plus 1 على لا فالور دو ابسولو دو x. دونك انا هنا راه باغي نختزل، ما يمكنش نختزل x moins 3 مع لا فالور ابسولو دو x. دونك خصني هاني نحيد هاد لا فالور ابسولو. باش نحيد لا فالور ابسولو دونك ايتوديون لو سيني ديال داكشي اللي داخل لا فالور ابسولو دو سين دو x moins 3. وفاش كنبغيو نيتوديو لو سين ديال x moins 3 اشنو كنديرو؟ كان il faut résoudre l'équation x moins 3 est égal à 0. donc هذه équivalente ان x est égal à 3. donc لقيتي الغاسين غادي دير طابلو سيني. هذه بولينوم دو بروميي دوغري الغاسين ديالها هو 3. دونك هنا كنقولوا سيني دو ا موان سين. دونك الاشاره اللي عندي هنا بلس كنحطها هنا، الاشاره موان دونك x موان 3 وهنا x. مزيان. دابا هذه x moins 3 انا ما غاديش ب x moins 3، انا غادي لا فالور ابسولو دو x moins 3. مزيان. نرجع دابا هنا لهادشي اللي شرحت هنا. دونك هادشي اللي شرحت هنا شنو قلت الا كان داكشي اللي داخل لا فالور ابسولو بوزيتيف، دونك باردون الا كان هادشي اللي داخل لا فالور ابسولو بوزيتيف راه كنحيد العويدات وكنحط الاشاره نيشان. وهادشي اللي عندي ها نتوما الجهه فاش كانت بوزيتيف، هاد الجهه فاش حنا كنعرفوا بان هاد القيمه هاد العدد هذا بوزيتيف في هاد الانترفال. دونك غادي نحيد غير العويدات وغادي نكتب x moins 3. مزيان. ولكن هاد الجهه اللي فيها نيجاتيف شنو قلنا على النيجاتيف؟ فاش كتكون x نيجاتيف ها هي كنكتبوا موان x. دونك داكشي اللي غادي ندير حتى هنا. عندي هنا موان، غادي نحيد العويدات وغنكتب موان وغندير الاقواس حيت عندي عددين داخل لا فالور ابسولو ها هي. دونك هذا هو ليكسبرسيون. دونك شوف هنا عندي دابا جوج
يعني نقدر نكتب هاد لا ليميت بجوج الحالات، اما غنكتب لا فالور ابسولي نعوضها ب x موان 3 ولا لا فالور ابسولي نعوضها ب x موان 3. ولكن فوقاش الا خدمت على ليمن نتاع 3 دونك ضروري غنمشي دابا نشوف ليمن ديال 3 لا ليميت دو اف دو x كون x تون فيغ 3 بلس. دونك انا كنخدم هنا راه المحور ديال هنا كاينين غير لي زيكس. دونك هنا في ليمن ديال 3 شنو عندي؟ في ليمن ديال 3 عندي غتولي لي لا فونكسيون اصلا راني عملتها x موان 3 x بلس 1. هذيك لا فالور ابسولي غتحيد نعوض بهذه القيمه. دونك على اليمين راه لا فالور ابسولي دو x موان 3 هي x موان 3 كون x تون فيغ 3 بلس. ايوا هو الاختزال جانا. دونك هو الاختزال تختزل وبقات ليا لا ليميت دو x بلس 1 كون x تون فيغ 3 بلس. دونك دير التعويض 3 بلس 1 هي 4. مزيان. هذه 4 هذه راها ديفيرون الاف دو 3. علاش حنا شحال قلنا قبيله؟ قلنا اف دو 3 راه ايتيغال موان 4 وحنا لقينا 4. دونك هاد 4 ديفيرون ا اف دو 3. دونك لا فونكسيون ني با كونتينيو دونك اف ني با باردون كيبان لكمش f n'est pas continu à droite de 3. نشوفوا à gauche la limite de f de x quand x tend vers 3 moins. اش غتعطينا؟ نفس الشيء. لا ليميت غنحطو هنا x moins 3 x plus 1. دونك هنا اش قلنا؟ حنا خدامين في الموان في الجهه السالبه. ها هي الجهه السالبه. كي دايره لا فالور ابسولي؟ لا فالور ابسولي كتساوي لنا موان x موان 3. ها هي موان x موان 3 كون x تون فيغ 3 موان. دونك هنا مشات لنا هذه مع هذه. اذا اش غادي يبقى؟ غادي تبقى لنا هذا الموان غطلع الفوق غتولي لا ليميت ديالاش نتاعت الموان x موان 1. ايوا غنعوضو 3 موان. دونك موان 3 موان 1 هي موان 4 وهذه كتساوي لنا اف دو 3. دونك هنا غنقولوا بان اف اي كونتينيو. هما ما سولوناش اغوش اي ادغوات. كونتينيو اغوش دو 3. هما ما سولوناش اغوش اي ادغوات، سولونا على 3 واش كونتينيو فيها ولا لا. دونك حنا لقينا اف ني با كونتينيو ادغوات ou f continue à gauche, donc on peut distinguer. Donc puisque f, donc la limite de f de x est différente, donc là maintenant donc f n'est pas continu à droite, donc f est continu à droite, donc f n'est pas continu en 3. نتمنى يكون هادشي واضح والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نشوف فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم.